اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم ارحم أبي وأمي وسائر موتى المؤمنين، آمين يا رب العالمين. سلام عليكم البنات، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جينا وجبنا سعادة بسيطة وبنينة وبسة تذوب في الفم. شوفوا البنات، كاين بزاف اللي طلبوا عليا نعاود لهم البراج، راني عاودت لكم بكيله صغيرة تناسبني وتناسبكم، لانه موش وقت تاع براج، ولو انه البراج ما عندوش وقت كما بغيتي ديري، بصح انا حشمت من نسيبكم كل يوم هات هذه هات هذه، يا وتتوحموا عندي والله كيفاه. شوفوا نبداو اول حاجة. شوفوا يا جزائريين، شوفوا الله يبارك، شوفوا الغرس كيفاه معسل، شوفوا سهمكم في الجنة. نبدأ على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم. عندي هنا 3 كيلات سميد، استخدمت كنزة متوسط، هذا واش كاين في السوق يصلح حاليا. كيلت بالكيلة بالباطة هذه تاع المارغرين تاع 250، 3 كيلات سميد متوسط، استخدمت سميد كنزة، ما صفيته ما والو، من ال paquet للقصعة، هذا ما كان. الثلاث كيلات تاعي نملحهم شوية شوية تاع ملح كيما راكم تشوفوا هكذا. البسوس درت بس من المدينة، هاني عن بالكم قلت لكم ولا غير كل يوم نقول له شري لي هذيك وشري لي هذيك، ولا غير عيت نحشم، ياني عيت نحشم اخوتي. كل يوم نقول المتتبعه قالت لي ديري هاك، وحده قالت لي ديري هاك، ها هو سيدي حتى يقعد يقول لي راه رايح توحموا عندي والله. شوفوا البنات، بربي ان شاء الله نعاودوا كلش، بصح صبروا صبروا شوية. ذوبت السمن تاعي مدينة وفرغته كيله قد قد بهذه الباطه تاع المارغرين. جبت ملعقة تاع عسل، شفت بزاف يديروها تعطي لون باهي، انا كنت بكري خي اللي متبعيني ندير ملعقة تاع سكر عادي كيما راكم تشوفوا هكذا. نستنى السمن تاعي حتى يبرد، ما نقدروش نخدموا بها البنات وهو سخون، لازم يبرد يولي بدرجة حرارة الغرفة كيما راكم تشوفوا هكذا، ونبسس عادي، يجيكم من اروع ما يكون البنات. كيله صغيرة مقدره تقدروا تجربوا بها، تقدروا ديروا ثاني 3 كيسان تاع دقيق بكاس تاع سمن عادي، مهم كيلو كيما تحبوا. انبسوا السميد نتاعنا، هاني قلت لكم انا نستخدم السمن واستخدمت مدينة، جاب لي تاع 500 غرام تقريبا، دات لي النص. والباطه اللي كيلتكم بها باطه تاع العبال عندي قديمة تاع 250. نبس البنات هكذا، نضت الصباح بكري درتو والعشيه طيبتو، لخاطر على بالكم قلت نزل وقت ما تنظيف الروحه وبشرى هاكم على بالكم، ويبدا الواع والويع ونحصل وكل الغداء الامورات. بسستو شوية، ما نبالغوش بزاف الحكان تاع التبساس، حكيتو شوية هكذا بين يديا، ونولي نبل بالماء العادي تاع العين، عادي بارد عادي. المهم الماء صبوه غير بشوية، صبوا بالشويه وخلطوا باطراف الاصابع كيما راني ندير هكذا. قلنا ما فيه حتى اضافه، براج تقليدي، سميد سمن ملح ومغرفه فقط تاع عسل، عسل عادي اللي عندك في المنزل، ما عندكش ديري مغرفه سكر، هذا فقط للون يجينا اللون الاحمر الباهي هذاك. يا مرحوم الوالدين بليتها بميها باردة عادي من العين، نبل بشوية ونخلط بصباعي حتى نشرب هذاك العجين، نتحصلوا على عجينه عادية كيما راكم تشوفوا هكذا، شبه تاع الكسرة وشوية مبسه بزاف برك. اذا لقيتو شاحلكم زيدوا شوية ماء، اني قلت لكم كي نزاده ويشرب. هذه هي العجينة اللي تحصلوا عليها، نحطها نلمها كيما راكم تشوفوا هكذا، ونحطها نقول لكم في النهاية حنقسموها على زوج، نغطيها ونخليها ونروح للغرس تاعي. انا الحمد لله شوفوا الغرس اللي درتوه هو الاول، هاي وين السميد مازال ما خلطتوش، الفيديوهات سبقوا بعضهم لا علينا. شوفوا الغرس تاعي عندي غرس تاع بطانه، خي على بالكم بيا نشري بكميات مليحة، كي يكون الغرس رخيص نقية نرحيه ونخبيه، ما نداويهش ما نديرو حتى دواوات ونخبيه. جبتو المهم جبت كمية مليحة هكذا تشوفوا، نزيدلو شوية تاع سمن ونعجنو بالماء. هنا كاين الناس يزيدوا في البراج تاعهم القرفه، كاين اللي يزيدوا الطيب، كاين قرنفل كيما نقولوا احنا. انا ما نزيد له والو، براج نحب نحس غير بطعم الدقيق والغرس، تقدروا تاكلوه مع حليب مع اللبن كيما تحبوا. ما قدرتش نعجن الغرس قدامكم لانه معجون d'origine، خاطر طلعت يديا. موكم على بالكم. المهم نزيدو بشوية تاع الماء ونعجن بيديا، بشوية تاع السمن ونعجن بيديا. داري حوالي ملعقتين سمن والماء بشوية برك كيما راكم تشوفوا هكذا حتى نتحصل على العجينة هذه طرية. اصلا الغرس تاع البطانة كيكون معجون مليح ومرحيه ويجي طري. رحت هنايا حطيت الغرس تاعي على جنب، وجبت نيلو هذاك تاع السنية فرشته، وجبت الخبزة الاولى. العجينة قسمناها على زوج. اذا كان لقيتوه شاح لكم الدقيق زيدوا له شوية تاع ماء، اذا كان ما بقى لكم مش شايح ما تزيدوش. المهم نبسطها كيما راكم تشوفوا هكذا، ما نرقيقهاش بزاف، نديرها قد القرصه تاع الكسرة كيما راكم تشوفوا، قد القرصه تاع الكسرة. نزيد نجيب طريف تاع نيلو ونحل عليه الغرس ونجيب نقيس. لازم يكون الغرس والعجينه قد بعضاهم كيما راكم تشوفوا هكذا. وندير الطريقة هذه تاع نسحب النيلو، هذا ما كان بتجيني سهلة. نولي نعدل الغرس تاعي. الغرس تاعي ديما نخلي 1 سنتيمتر بين العجينة والغرس. شوفوا كيفاه العجينة تكون زايدة على الغرس ب1 سنتيمتر، باه من بعد كي نجيو نغلقو ما يخرجوناش الغرس على الجناب. واضحة كيما راكم تشوفوا. نزيد نحل العجينة تاعي من هي ثاني فوق الطابله، ونديرها زايدة ب1 سنتيمتر على الغرس كيما راكم تشوفوا هكذا. ونحي ثاني بالنيلو باه تجيني سهلة. المهم كوني صابوره، ما تخافوش من العجينة البنات، اي حاجة تاع عجين ما تخافوش منها، الخوف هو من ربي. اما العجين والماكله ما شفنا منهم غير الخير. هذه هي الاكل، رانا ما شفنا منه غير الخير. بشوية ما تهابيش ما تخافيش، ديري كيلات صغار وصدمي، ها سهلة مهله. في نص ساعة وانت درتي خبزه تاع براج، الله الله تشربوا بها القهوة على الكيف. بديت نحل فيها بشوية، نحل بيدي كيما راكم تشوفوا، وسكرت الجناب مليح الغرس، ونحل بيدي بشوي ما نلضوش كيما راكم تشوفوا. كي نوصل المرحلة هذه نجيب قطعه تاع نيلو ونحطها فوقها. هنا العلو تاع الحبة تاع البراج والرقه نتاعها نتوما واش تبغيو. كاين ناس يحبوا براجهم رقيق بزاف، كاين اللي يحبوا خشين بزاف، حتى الغرس كاين اللي يحبوا الغرس بزاف البراج، كاين اللي ما يحبوش. كل واحد كيفاه يدير، حاجة ما تقلقش هذه وما تاثرش. كيما راكم تشوفوا حطيت النيلو، ونجيب الحلال تاعي ولا القنوط ونحل بشوية البنات ما نلضش، حبيت نرطب الوجه برك. منها تكبر شوية الخبزة تاعي تاع البراج، منها تخرج لي رطبه. واني قلت لكم رقيقه ولا خشينه انتم اللي تحكموا فيها. احنا هنا في الدار يديروها ما يحبوش خشينه بزاف ويحبوا الغرس بزاف. وهي في دارنا انا اختي خويا وماما وبابا ربي يرحمهم ما نشتيوش الغرس بزاف. دوك انا وليت زي العائلة تاع الزوج تاعي، ناكل وخلاص، حندير لهم خبزتهم وحدهم وخبزتي وحدي. جبت هنايا بعد ما وصلت للسمك اللي انا باغياتو، جبت القطاعه تاعي نقطع بيها. نحاول ما نخليش الحواشي يخرجوا لي بزاف كيما راكم تشوفوا. نلض هذه شفتوا الحاشية الصغيرة هذه هي اللي تبدا الطيبيه الاولى، وهذه هي اللي ناكلها الاولى. اصلا شوفوا البراج حاجة مليحة يشتيوه العباد، يعني ياكلوه بلا ما يبقاش مرباوي. هكذا راني نقص، ما نحاول ما نخرجش الحواشي بزاف كيما راكم تشوفوا. نحط الطابع تاعي هذا ونكمل الخبزة كاملة. انا هنا كملت، لميت الحبة تاعي حطيتهم في بلاطات، وغسلت البوطاجي وغسلت الماعين والغدا وناضوا الاولاد والدنيا وهاكم على بالكم. باه وليت كي رقيتهم في القايله، رقيت فرح وبشرى، باه وليت نطيب البنات. على بالكم الطابونه والطاجين والولاد هاكم عارفين، تتوتري تعودي ماكش عارفه حتى طيبي، والله سبحان الله تولي تتلهوتي برك. هاني هنا نحيتهم حطيتهم في البلاطوات وخليتهم فوق الطابله. اتغدينا ورقت الاولاد كسعوا وجيت. هاي الحبة تاعنا تاع البراج كيما راكم تشوفوا. نجيو للطياب كيف راح نطيبهم البنات. انا نطيب الطريقة هذه، نحط الطاجين، نشعل الطابونه متوسطه كيما راكم تشوفوا النار تاعها، نحط الطاجين تاعي هذا ولا طاجين، اي طاجين تاع طين ما يهمناش، ماشي شرط الحبة ولا المسرح، المهم اي طاجين تاع طين. ونحط فوق الطاجين تاعي تاع الحديد الكبير. اللي سقساوني البارح في الفيديو تاع الكسرة على المقله هذيك البنات، المقله هذيك جبتها من دارنا، انا نص الحوايج راني سرقتهم من دارنا. نروح نجيب نحوص ونجي، هذيك مقلتي وعزيزه عليا وجبتها معايا. ايه مليحة الله يبارك، تسخن نطيب فيها الكسرة. انا راح نجيب هذا الكبير نطيب فيها اي حاجة، والله روعه روعه. نحب حتى نطيب فيها البراج وطيبت فيها من قبل. يطيبوا صحاح. ما نعرفش الماركة، انا راح دخلت الحانوت يبيع الماعن، نشفى عليها، شريتها من عند علي بوخالفه الله اعلم كي في تاجنانت، عندها هذوك السنوات ملي شريتها. نجيب نحط طاجين تاع الطين ونحط فوقه طاجين تاع الحديدة البنات، ونخليه يسخن، هو يسخن مليح، نحط يدي نلقاه سخن، نبدا نحط البراج نتاعي. نتوما حطوا بزوج حبات، 3 حبات، 4 حبات، ما تفوتوش. انا راني كون صبت حطيت الخبزة كاملة، لخاطر مرة نطيب كميات كبيرة، ماذا بيا نتهنى على فرد مرة، هاكم على بالكم. كون لقيت طاجين اكثر من هكذا راني درته. والله لا قدرت، خايفة غير ينوضولي ونعود حاصله. شوف نحطهم فوق الطاجين. هنا المرحلة المهمة والتوصيات العميقة. شوفوا البنات كي تعودوا تطيبوا خليوه يطيب مليح وما تكثروش عليه التقلاب، راهو يتفتت لكم. وعلى بالكم طاجين الحديد ديما نقولها كي يسخن راهو يسخن مليح، كي تحسوا طاب يعني طاب، ابداو تقلبوا. شوفوا كيف تقلبوا، قلبوا بشوية، بعدوا الحبات على بعضاهم وروحوا بالحبه كيما راني ندير هكا. شوفوا دوك وحده حبه نصورها لكم مليح. شوفوا هذه كيف نقلبها، شوف هكذا. اكيد يديك رايحين يتحرقوا، اكيد الحبة سخونة لانه سمن ودقيق سخون والطاجين سخون، بصح واش راح ديري؟ هذا واش خلاونا جدودنا والدينا، خلاونا غير الحوايج يحرقوا الصوابع. حنا نشتيوهم ولا غالب. طيبته كامل على الوجهين، وحطيته برد لي شوية وجيت نصور لكم. شوفوا يا جزائريين، شوف الله يبارك، براجي سخف والغرز خرج معسل لانه تعبطانه، وثانيه لانه معجون مليح بالماء وفي هذاك السمن الله يبارك زبدة. ان شاء الله تجربوه. اللي راهم يقولوا البراج البراج، درت لكم كيله صغيرة قيمة نهار ولا زوج، هذا مكان. إذا عجبكم وحبيتوه اكتبوا الوصفة خبيوها. نلتقي في فيديو آخر بإذن الله، مع السلامة.